طبعا مايكو صادر من القيادات العليا لعيون ابو عرب الشيطان وفرقته. okay، على كل مباعث، على كل واحد يندق بيه. يا اللي يندق بي اني تمه واطلع منك السمة الاربي، خواتهم من قعدوا على عيني يصيحون وين اللي يسمونه حبيبي، ولد القحبه امهاتكم من قعدت على عير تصيح بيبي بيبي احكي لي. والله اللي يندق ابو عرب الشيطان لا والله زدي وسمه وسحب منك السمة، حتى القيطان ضربه بعيرا على ابو لابو حتى الحيطان، واني شمهاتكم بنص طهران واحدكم اذا ضربه عير طفرة نيران، ولد بلاعد العير لا حط بكسماتكم القطار اسحب مطيز ماتكم الفنجان، احط بكسماتكم حتى الدخان ماتكم الصيح يا ذيب شنو هذا عيرك لو عير سيد عطوان. صد ولد القحبة اللي يندق بابا عرب اطلع منطيز ابوه هني تمه واخليه يقرا قران، امهاتكم من قعدت على عيري تقول هذا عيرك ايش كبره ساواس، عيرك كنا ابو صبيان، وعير بيكم وني امهاتكم على شط كنعان، وعير بيكم وعير بالميدان. يعني والله اللي يندق باخوي ابو عرب الشيطان لا طق امهاتكم بعرض العسان، امهاتكم الصيح يا ذيب بالليل شبيب دوم حامي اضربك بعير سبون عمك الحرام احط بكس امك قدامي، انا على ابوك لا ابو حتى حرامي. اسمع اسمع واستمتع امك ولا تركع اضربك عيره خليك تركض قدام مثل الضفدع اشرب على طيش امك كاس وربع وقل عير طيش امك انطبع، واحد كم شافوا بعرب الشيطان قام يركض قدامه مثل الضبع. استمتع من عمك ساره سيد المدينة. خوات القحبة عيب علي، نحن نازلين في ساحة التحرير نشغل شموع واطلع نطم كس امهاتكم المرجوع، وعير على كس امهاتكم وعير بيكم وعير بالضلوع. الله حيوانات، هذا المايك صاعد من عمامكم الاسباع، خيركم اللي راس ابوه بالقاع، واحدكم مش دغم واحد ما بيش السباع، سووا على كس خواتكم خروب واندلاع. يلا هذا المايك على كل واحد يندق او فرقة ابو عرب الشيطان. www.com ابو عرب الشيطان بين ايديكم.